راني قدام دارنا والو. واني هضرت مع راجلها، je pense parce que في la photo الله اعلم هو mais شوية سمين، وقال باللي ما يعرفهاش وما عنده حتى معلومات عليها. وكي قلت له وين la cousine تاعها نحب نعرف معلومات عليها، قال باللي ما يعرفش وما يهموش حتى حاجة عليها. وقال قولي واش تحبي، لمن تحبي، la famille تاعها راهي ماهيش هنايا وما عندهم حتى معلومات عليها. و خلاص هذا ما قال لي. دارها كنت تشوفوا فيها هاي هنا، ça rien، الدار محلوله، الطاقة محلوله، ما كان حتى مشكل معاهم. قال لك انا راني هنا وواحد ما يهضر معايا في الموضوع تاعها وما نعرفهاش، وقولوا لمن تحبوا تقولي. alors راني نطلهم التواقي من فوق، je sais pas راكم تشوفوا فيهم ولا لا. لا، هو من طاقة gauche هضر معايا، وحده une femme من la droite، وباين باللي الناس ديرونجاوهم، c'est pour ça مقلق. لا ماني aujourd'hui قدام دار نوال. alors قال ما نعرفهاش وما تسقسينيش عليها، وقولي واش تحبي، لمن تحبي، انا ما نعرفهاش وما نقدرش نهضر معاك في حتى موضوع، وقف الطاقة وادخل. السلام عليكم خاوتي، رانا حنا ودرنا la police. المشكل القضية مش هكذا، القضية معقدة بكثرة ان شاء الله. المهم خاوتنا راهي في يد الشرطة ومش هكذاك برك يسمى تدير لهم قضية. المهم رانا وصلنا الخبر وجاو la police، دخلوا لداخل وشافوا. المهم خاوتي تواصلوا ان شاء الله. هاي السكنة وراهي هي. المهم نتمناو الناس ما يجوش هنا يصوروا لان مشاكل راح يزيدوا لك مشاكل اذا جيت. المهم تواصلوا ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم خاوتي، رانا قدام باب العمارة تاع العائلة. الشرطة راهي دخلت وحكاية قالوا لهم قصة. المهم ان شاء الله راهي في يد الشرطة. السلام عليكم خاوتي.